صباح الخير عليكم خياتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يصيبكم كامل بصحة جيدة يا رب. واش راكم مع صحتكم؟ كيفاش احوال الاختبارات؟ الحمد لله، اليوم راهم نكملوا ولادنا تاع الابتدائي، وان شاء الله ربي يفرحنا بهم ويفرح كامل ولاد المؤمنين. خياتي، جيتكم بهذا الفيديو تاع اليوم فيه معلومات حول المنتجات اللي راني نستخدمها واللي وريتهم لكم، وقلت لكم في كل مرة نهضر لكم على منتج باش ما تكرهوش. كل خطره نجيب لكم منتج ونهضر لكم عليه باش يعني ما تكرهوش بالخف. نبداو ان شاء الله الفيديو تاع اليوم بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. خياتي العزاز، نبداو بسم الله. عندنا معلومات يعني صغيرة على المنتج اللي راني نستخدمه، ومن بعد ان شاء الله ندخلوا في الفيديو تاع اليوم. اليوم واش جبت لكم خياتي؟ جبت لكم معجون جانوزي السحري، معجون جانوزي ولا معجون جانو الخرافي العجيب، فعلا عجيب صراحة. هذا المنتج هاوليك معجون الأسنان، هاي العلبة تاعو، وهاوليك المعجون تاعنا. ها شوفوا راني شحال العلبة تاعو شحال كبيرة ما شاء الله. هذا المعجون كما قلت لكم في المرة اللي فاتت ماهوش غير للأسنان فقط، راه فيه هذا المعجون، قلت لكم في بداية الفيديو، هذا المعجون العجيب فعلا صيدلية في البيت. هذا كي يكون عندكم هذا المعجون راهي عندكم صيدلية في بيتكم، عفوا، صراحة راهي صيدلية هذا المعجون خياتي، عفوا. هذا معجون الجانو فيه خياتي فيه 50، فيه خياتي هذا فيه 50، كما قلت لكم فيه 50 فائدة، فيه 50 فائدة هذا المعجون. انا راح نهضر لكم يعني غير كما يقولوا غير هكذا غير شوية برك، وطالعوا عليه وتدخلوا يعني في جوجل ولا في اليوتيوب وشوفوا المعلومات تاع هذا ال dentifrice، تاع هذا المعجون. شوفوا يعني ها هو تخرج لكم كي يعني تكتبوا في الجوجل ولا في اليوتيوب معجون الاسنان جانوزي ولا المعجون جانو ديرما، يخرج لكم هذا الشكل تاع la boîte نتاعو. كليكيو عليه، اضغطوا عليه وشوفوا الفيديو واش راح يهضر لكم عليه. يعني راح فعلا راح تتصدموا، يعني فعلا هي صيدلية كي تشرو هذاك شغل شريتو une pharmacie وحاطينها في الدار. نعطيكم بعض المعلومات. الاستعمال تاع هذا المعجون فيه نقدروا نغسلوا به سناننا، هذه الحاجة الاولى. هو يعني احنا كي نقولوا معجون اسنان كامل تجي في بالهم باللي عفوا للاسنان. نغسلوا به سناننا، علاج للثه، اللي عنده اللثة تاعو تاع فمه مريضه يعالجها، يعني وكانك يعني ما نعرف درت حاجة سحريه في فمك. يعني صراحة يبيض الاسنان، يعني واش راني نهضر لكم، تبييض الاسنان عن تجربه، علاج اللثة عن تجربه. حاشاكم هذوك اللي عندهم اللثة تاعهم، حاشاكم كي يغسلوا فمهم عندهم دائما الدم يخرج لهم من الاسنان، حاشاكم، ثاني يداويهم. عندنا يعني احنا دوكا هضرنا على الاسنان، يداوي القراجم. القراجم حنا كامل عندنا ولادنا نعانيو كامل من المشكل تاع القراجم. كيفاش نديرو؟ نديرو نخلطو يعني شوية في شوية ماء ونديرو به الغرغره هذيك، نغرغرو به راح يداوي لنا القراجم نتاوعنا. ثاني واش يدير؟ اللي عنده السعله ولا عنده يعني يكون عنده شوية ضيق في الصدر وفي التنفس ولا عنده السعله، واش يديروا به؟ نديروا ما دافي ونحرحروا فيه شوية، كما قلت لكم نديروا شوية نتاع هذا المعجون السحري في شوية ما دافي ونستنشق، يعني نديروا استنشاق، استنشاق راح يسرح لنا كامل هذوك القصبات الهوائية اللي نكونوا مجينينا ويخلونا حتى نولوا نسعلوا. هذو راني نهضر لكم غير بشوية. يعالج ثاني ليكزيما، اللي عندهم مشكل تاع ليكزيما ولا الحكة في يديهم ولا في رجليهم يدهنوا به، يدهنوا به، صدقوني غير ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. نروحوا الان للوجه، ينحي اثار الحبوب، ينحي اثار الحبوب اللي في الوجه. نديروه ماسكات، نديرو به، نخدمو به ماسك للوجه، نخدمو به ماسك للوجه، نديروه لوجهنا. نديرو ثاني ينحي ثاني الكنف اللي عندها الكنف في وجهها تاع الحمل وكامل، هذاك ثاني نحيه. اللي عنده دوك نولوا للمشاكل نتاع العظام، اللي عنده مشكل الركبة، اللي عنده مشكل المرفق، كاين بزاف اللي عنده المرفق تاع يديه ولا يوجعوه بزاف، شغل تريسيتي تضرب فيه. الركايب تانيت، انا كان عندي، انا شخصيا كان عندي مشكل في جهة في الركبة تاعي، كانت يعني توجعني نتاع الصح، يوميا في الليل ندهن بها، والله العظيم غير الالم راح صراحة، غير راح الالم الحمد لله. ثاني دوكا نروحو اللي يتحرقوا، الحريق هذاك، كي نتحرقوا ندهنوا به. كي تشوفوا يعني كش واحد ولادنا ولا حنايا ولا كش ما يدفق علينا ولا تنحرق يدنا ولا، ثم نجبدوا هاد dentifrice وندهنوا به، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كاين ثاني وحده نعرفها يعني معرفة يعني مليح، يعني ماشي حبيبتي ماشي، بنتها الحمى كانت عندها الحمى بزاف ليل كامل وهي بالحمى. قالت لي واش درت لها ما هبطتلهاش الحمى، واش دارت؟ قالت لي قبضت هذا المعجون، معجون الجانو هذا، قالت لي دهنت لها تحت طوابقها يعني تحت الابط، قالت لي ودهنت لها في رقبتها، قالت لي ودهنت لها شوية في فروه الراس من الامام، يعني في كيما نقولوا في الجبهة الفوق. قالت لي والله غير الصباح هبطت لها الحمى. يعني هذه يعني وحده دارت هذه التجربة وراهي تحلف يعني وتهضر فيها وتحلف. ثاني كاين وحده، هذو كامل يعني اللي دخلوا معنا في الشركة وكامل دايرين تجارب، شراو هذه المنتجات جربوهم، كي شافوا الفعالية تاعهم وشافوا المصداقية في المنتوجات عادوا يهضروا على التجارب تاعهم، وعادوا يعني يصرحوا لنا واش الامور اللي يعني يعالجوهم بهذه الطريقة، يعني بهذا المنتج. كاين ثاني وحده قالت لنا باللي صفارتيها عندها هي السكري diabétique، عندها يعني دير الانسولين، وكان عندها مشكل تاع الاظافر. شتو يعني مساكن هذوك اللي عندهم مرض السكر surtout اللي يديروا الانسولين، كي يقطعوا ضفارتيهم بزاف ولا شتو كيفاش يعدم لهم صباعهم وكيفاش يولي مشكل. هي كانت كي تقطع حاشاكم ضفارتيها ولا يعدم منها ويمرضوا صباعتيها، ويعني يتفاقم عندها المشكل هذاك. ولا تدهن بهذا الجانو زي يعني معجون الاسنان جانو زي هذا، ولا تدهن به. قالت لك والله غير ريحت، يعني صراحة قالت لنا ريحت تاع الصح. قالت لنا حبيت نقول لكم على هذه التجربة تاعي وهضروها للناس. المهم خياتي، يعني ما هضرت لكمش كامل الفوائد اللي فيه باش ما يجيكمش الفيديو طويل، خاطش فيه طبق خفيف ظريف درت لكم مع الفيديو هذا. حبيت برك نشارككم فرحتي، ويعني فرحتي بزاف يعني كي راني نستعمل في هذا المعجون عن تجربه للوجه، حبوب يعني اللي في الوجه ولا تصبغات الوجه ولا، صراحة ما شاء الله، surtout كي تزيدوا له صابون جانو رائع رائع رائع. وتانيت للثولال راني ندير في التجربة على الثولال ونوريكم قبل وبعد باذن الله. هكذا خياتي. المهم اللي حبت هذا المنتج السحري، حبت تدير صيدلية في دارها، كاين هذه العلبة الكبيرة وكاين علبة صغيرة. بصح انا دائما لازم نشري وحده كبيرة parce que تشد لك. وصراحة كما قالتها لي وحده، يعني كي تخلص كونصيب نفتحها ونمسحها كامل على الفائدة اللي فيها. هكذا خياتي، نتمنى ان شاء الله هذا التعريف الخفيف الظريف ما يكونش جيناكم واستفدتوا منه. واللي حابة هذا المنتج كما قلت لكم، ولا حبت تنضم للشركة، الشركة العالمية، الشركة الرائدة DXN، ما كاش مشكل. انا ان شاء الله نحط لكم رابط الواتساب ادخلوا فيه، واي سؤال اي معلومة رانا هنا نجاوبكم على كامل وش راكم حابين تسالوا. هكذا خياتي، نخليكم الان مع يعني كما قلت لكم ما قلت لكمش كامل الفوائد تاعو. نخليكم على خير ان شاء الله باش ندخلوا ان شاء الله في الفيديو اللي درته لكم اليوم. بعد ما كملت لكم هذا الفيديو الخفيف الظريف على المنتج السحري صيدلية المنزل معجون الجانوزي، كنت حنحط لكم فيديو تاع واحد الطبق درته بزاف بنين بزاف هايل يحبوه ولادنا. شفت باللي فيديو جا شوية طويل على تعريف نتاع المعجون الاسنان، على هذيك درت لكم غير هذه التدبيره الصغيرة اللي ان شاء الله راح تنفعكم واللي يعرفها. ما شاء الله، اللي ما يعرفهاش راهو يدي فكرة. هنايا بدينا ان شاء الله تحضيرات رمضان، ربي يبلغنا اياه يا رب. بديت نشري بالعقل. الزوج تاعي كي قضالي جاب لي زوج بلاطوات نتاع البيض، جبتهم، درتهم في les boîtes تاعهم. هاد les boîtes بزاف efficaces، يديروهم في بزاف يعني هايلين للثلاجه. حبيت نوريكم هاد التدريبه عفوا التدبيره الخفيفة الظريفة. هنا كنديروا هذاك البيض في les boîtes تاوعو ونحطوه في الثلاجة. هنا هادو على بالكم بكري كنا نرموهم هكذاك، نديروهم في حاشاكم في les sachets ونرموهم، بصح دوكا كاين هاد التدبيره الرائعة. شوفوا كيفاش نديروا لهم. كاين اللي حاشاكم يعبزوهم بكريهم ويرموهم، انا ندير لهم هكذا، انا نشمخهم بالماء. شوفوا كيفاش يولوا، نشمخهم يولوا قد الكمشه، يعني نعصروهم ونديروهم في sachet حاشاكم ونرموهم. شوفوا كيفاش يولوا، شوفوا نعصرهم وحاشاكم نرميهم في la poubelle. ها شوفوا كيفاش يتعصروا، شوفوا خاطر هما اصلا يعني papier ماشي. شوفوا كيفاش يولي، يعني تدبيره رائعة، ماذا بيا خياتي تجربوها.